ديال الحظ. شحال 1000 دانون. كل حظ. 1000 دابا دانون تلقاش فيه ياء. ويمكن اخويا. دابا انا تنبكي، واخا ما نبكيش مباشره، تنبكي من قلبي. المغاربة هاد اليامات مقسمين الى قسمين. القسم الاول واللي هو مشى ملهي كيقاد الكيكه ديال احمد. واخيرا كيكة احمد. سافل، تبا لك ولأمثالك، تبا لك يا شماسي يا سعلوب. والقسم الثاني واللي مشى كيقلب على الربحه واللي كاينه في دانون، حرف اليا اللي طالما قلبوا عليه كلشي المغاربة حتى واحد ما لقاه. هاد الكاس ديال دانون اصيل كلنا كنعرفوه، وهاد الكاس اصيل ديال الذهب الى ربحتيه. يلا نشوفوا اشنو واقع وشنو طاري. Let's go. غريقة كنت عابدا في ديوري غريقة شيطان. واش عندك شي اصل ولا ما عندكش؟ انا والله العظيم تنحشم بلاصتك، تنحشم في بلاصتك. البنات، واخيرا جربت معكم كيكة ديال احمد. كيكة ديال احمد. كما شفتوا، كما شفنا، المغاربة كاملين دايرين حاله على قبل هاد الكيكه ديال احمد. تبا لك ولامثالك. جيت اليوم فطرت عند نسابي، لقيتهم دايرين لينا هاد العيبه هادي. دوق واش خاسرين. بسم الله، والله الا هو الزبير الغليظ. ايوان ايوان. مشى. تعالوا نسوي كيكة أحمد. بعدا راه بعدا اولا عطيني التوجه الجنسي ديالك انت بعدا، يلا. أنا سيدي، أنا لالا. خويا. كيكة ديال احمد. C'est pas vrai، بزاف وستان لا يعقل. منين جا هاد الترند او لا منين جات هاد الكيكه؟ الكيكه جات من عند واحد من السعودية او لا من شي دولة من الخليج. المهم انا ماشي مقدم باش نجيب لك المعلومات exactes. المهم نظرا للكنيه ديالو اللي هي عيب عندنا حنايا، بالنسبة للسعودية هذيك الكلمة راه ما كيعتبروهاش عيب، راه غير في المغرب هذيك الكنية بسببها باش ولات هذيك الكيكه مشهورة في المغرب. هي راه الكيكه عادية، راه ماشي راه بحالها بحال الكيكات. صراحة انا ما دقشهاش، اللي كون دقشها راه كون جيت نقول لكم. تعالوا نسوي كيكة أحمد كامل. راه كاين shit brother، shit bro، واش غندوق انايا في هذيك الكيكه؟ واصلا هذيك الكيكه تيقولوا لي باللي راه كتكون محرحره. نظرا للتحرحير فراه الكيكه مشكوك في امرها ومشكوك حتى في امر اللي كيصاوبها. Let's go man. لكن شكون اللي خلى هاد الكيكه تنتشر عندنا في المغرب؟ راه ما انتشرتش في الكويت، حتى واحد ما مسوق ليها على قلة الكيكات، وعلى قلة الكيكات عندنا حتى في المغرب، ولكن انتشرت بواحد الشكل رهيب في المغرب لانها اصطلح عليها بهذا الاسم، كيكة احمد الفشقوشي. وتخيلوا معايا الاقبال اللي ولا على دوك المكونات ديال هذيك الكيكه، فراه ما تخيلوش بلي الاقبال ولا كبير حتى ولاو المكونات ديالها ما بقاوش كيلقاوهم. كيكة ديال الزواحف قدرات تحرك الاقتصاد ديال البلاد، وكيبان ليا باللي كلشي دارها الا انا طبعا، وهاد اللحية اللي داز عاد دابا. الفشقوشي. Let's go نشوفوا الموضوع الثاني. هاد الكاس ديال دانون اصيل كلنا كنعرفوه، وهاد الكاس اصيل ديال الذهب الى ربحتيه. دانون واللي ترند هاد اليامات بسبب الربحه اللي دايرين. الا جمعتي كلمة اصيل غادي تربح كاس ديال الذهب. فين غادي تلقى هاد الربحه؟ غادي تحل ال bouchon ديال، ماشي ال bouchon، علاش جبت انا ال bouchon؟ علاش علاش وعلاش علاش ال bouchon حمر، ال bouchon حمر. المهم غادي تحل هذيك الغلاقه ديال دانون، ما عرفتش شنو سميتها الصراحة، اللي عرف سميتها يدير لنا في commentaire. غادي تحل غادي تلقى حروف متقطعه، غادي تبدا بحرف الالف، غتبعو حرف الصاد، حرف الياء، وحرف اللام. وإلا ما لقيتيهمش طبعا غادي تلقى جرب حظك. الا جمعتيهم كاملين غادي تربح جائزة اللي عبارة على الكاس ديال الذهب. وبما ان القضية فيها الذهب وكاس ديال الذهب، فكانوا عدة محاولات ولكن حتى واحد ما لقاش الربحة، كلهم جابوا الربحة. هل اللي شرا 100 دانون، هل اللي شرا 200 دانون. فاروق لايف جاب 1000 دانون. تخيل معايا الكمية اللي جاب وتيقلب 1000 دانون. وديك الساعة خويا سير شري كاس ديال الذهب نيشان، لاش التمكريب هذا اخويا، قنص قسيف يا لطيف. فراه طبعا غير concept وصافي. فاروق لايف دار هكاك باش يدير فيديو كما دايرين دابا حنا، فراه غير concept وصافي، فهمتي؟ حنا راه ما كنعايرو حتى شي واحد، ما كنسيئو حتى لشي واحد، فقط غير بينا نضحكو، فهمتي؟ غير عن بالكم راه ما عندنا حتى باش نديرو المحامي. وعاش الملك. نقادو شوية الهضرة، فهمتي؟ فين خليناها؟ ديال الحظ. شحال 1000 دانون. كل حظ. 1000 دانون تلقاش فيه ياء. ويمكنش اخويا. دابا انا تنبكي واخا ما نبكيش مباشرة، تنبكي من قلبي. قبل 1000 دانون ما لقيتش. شحال الاحتمال باش تلقى الياء في مول الحانوت؟ Impossible. انا نقول لك ما كاينش احتمال ديال 0.000. وما ديك القراءة احتمال ديالنا. المهم شنو قدامكم صعيب بزاف. المهم يبغي يجرب حظو، ما تعرف طيح بك انت. انا سعيد. 1000 دانون وما لقاوش حرف ليا. Oh shit. اي حنا لا تمتينا لا تمتي. هذا يعيطوا استفزاز، هذا باش انا نتنرفى ما نتنرفاش. وكما شفتوا راه احتمال انك تلقاه انت اللي كتشري دوينين ولا جوج، احتمال هابط بزاف، ولكن جرب حظك. غير هي طريقة واعرة باش قدروا يسوقوا المنتوج وباش الناس بداو كيشريو. تخيل معايا واحد، غير واحد شرا 1000 دانون، عالم الله شحال من واحد شرا بزاف ديال دانونات. علاش كتفكرني؟ وكاين كاع اللي دار واحد ال plan، شرا دانون حتى ما لقاش الربحه، قال ها راه ندير به الكيكه ديال احمد. فراه انا شاك فاروق بلي داكشي اللي دار، جمع هذوك الضوانين كاملين، داك 1000 ديال دانون، وغادي يكون دار بهم شي كيكة كبيرة ديال احمد تكشبيله تولي. هاد الكاس ديال دانون اصيل كلنا كنعرفوه، وهاد الكاس اصيل ديال الذهب الا ربحتيه. الا وصلتي معايا حتى لهنايا في هذا الفيديو، فراه كنبغي نقول لك موح عليك سافل. ما تنساوش تابوناو وخليو لنا قليبات وجويمات وكومونتيرات. ها فيديو اخر جاي في الطريق. Let's go. وديما عسكرة القبر.